الكلمة ليك. اما كل صحفي والله عملت لهم capture واحد واحد، كل صحفي، كل اعلامي، كل شخص عنده معناها كلمته ما تتاثر. مسموعة. بيني وبينك القضاء ندائي. اولهم على الشيب طبعا. لا مجال للصلح نهائي، خاطر انا ما سبيتكش يا علاء، ما اتهمتكش، كنت نجم شوفوا هاوي فبرك هاوي. يعني الحكاية اغزر بديت من حكاية صحيت خالتك توا باش تخلطوا قضاء وانت اتهمت. انا هزيت التليفون وقلت لك يا علاء. انت زوجك محامي. محامي. انا قلت هو نصحك معناها امورنا بيناتنا باش تدخل لدارنا زاده. انت ليه معناها القوانين اللي حكيت هذوما اكيد راه عندك علم. كل شخص انا فما عباد هاو فيسبوكي هاو تليفوني. معناها انت ترتاح اذا سامحني ترتاح اذا مثلا ترفع به قضية يا راجل جناية اش تحكي انت؟ ما نكمل لك وتراه انت حلوا مان ال climatiseur باش خاطر سخنت عربية على الاخر. لا الاذاعة انتم حالين شوفاج ولا ما نعرف شيء. المهم اي معناها يرضيك انت اذا دخلت الحكاية اللي مواصلها معناها، ويرضيك انت انه وحده تسببت في قتل عشرات توانسة تقعد في دارها وتفلم تو؟ خلي النيابة تاخذ مجراها. لا تنتظري اعتذار من علاء الشابي في هذا الموضوع. لا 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 مش مضطر. علاء صرح تصريح، اتهمني اتهام، عندنا قضاء والله يعرضني يسلم عليه. ونرجع ونقول لك من افضل المحاورين في البلاد. وكل ردة الفعل معناها سرعة البديهة voilà من بكري وانا نفركس فيها. ها انت قلت راي المراة دي تسببت. هو بصراحة حبيناه يتدخل معانا راه. مرحبا بيه، مرحبا بيه، وفي باله باش يتدخل وما نعرفش شنو معناتها. حبيت نشوف علاش ما يتدخلش. مرحبا بيه، ما عندي ما يقلقني، انا ما نقصش عليه l'antenne. هو تعرف هو كان ينجم يخليني نكمل، دي كانت فرصته هو. Cap FM، الكلمة ليك.